عصر ال ASI، هل وصلنا لنهاية ذكاء البشر؟ احنا بقالنا سنين بنتعامل مع الذكاء الاصطناعي كأداة، لكن اللحظة دي مختلفة تماما. احنا داخلين على عصر ال ASI، مش مجرد تطوير لكن قفزة نوعية. الذكاء بقى أصل استراتيجي زي الذهب زمان وأقوى كمان. السؤال هنا، هل ده معناه نهاية ذكاء البشر ولا بداية دور جديد ليه؟ الفرق بين الاتنين هيحدد مكانك في المستقبل. متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بيكم في حلقة جديدة من سوبر AI ترندز. أنا دكتور مجدي سعيد. حلقة النهاردة بتناقش نقطة فاصلة في تطور الذكاء نفسه، مش بس AI لكن ASI، الذكاء الفائق اللي ممكن يتجاوز قدرات البشر. خلينا نفهم إيه اللي بيتغير فعلا وإحنا فين من المعادلة دي. لو حابب تعرف إيه الفرق الحقيقي بين AI و ASI، وهل الذكاء الفائق ممكن يتفوق على الإنسان بالكامل، والسؤال الأهم، هل دور الإنسان هينتهي ولا هيتحول؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق. ويلا بينا نشوف الحلقة كاملة على يوتيوب. من AI إلى ASI، القفزة الكبرى. متابعينا الأوفياء، تحياتي. خلينا نوضح الفرق الأساسي بس بشكل أعمق شوية. ال AI الحالي بيعتمد بشكل كبير على البيانات، نماذج مدربة على سيناريوهات محددة، يقدر يحلل ويتوقع ويساعد في اتخاذ القرار، لكن دايما في إطار البيانات اللي اتدرب عليها وإطار الهدف اللي اتحط له. يعني ذكاء قوي لكن موجه. لكن لما نتكلم عن ASI، احنا بنتكلم عن نقلة نوعية مختلفة تماما، مش مجرد تحسين في الأداء لكن تغيير في طبيعة الذكاء نفسه. ASI عنده قدرة على الفهم الشامل، مش بس المجال الواحد لكن لعدة مجالات في نفس الوقت. كمان التعلم المستمر، مش محتاج تدريب منفصل على مهمة، لكن يقدر يتعلم من التجربة مباشرة ويحسن نفسه بشكل ذاتي. وكمان اتخاذ قرارات معقدة بشكل مستقل بناء على تحليل شامل للبيانات والسياق. وده بيخليه مش مجرد أداة لكن نظام قادر يفكر بشكل أقرب للعقل، لكن بسرعة ودقة أعلى بكتير. وهنا الفرق الحقيقي مش في الدرجة لكن في النوع، زي الفرق بين آلة حاسبة وعقل بشري. وده بالظبط التحول اللي احنا داخلين عليه، مرحلة الذكاء فيها بقى قابل للتوسع بشكل غير محدود، وده بيغير قواعد اللعبة بالكامل في الشغل والاقتصاد وصناعة القرار. السؤال اللي بيشغل الكل، هل الإنسان هيبقى خارج المعادلة؟ هل الذكاء الفائق هيستبدلنا بالكامل؟ خلينا نكون واضحين، الإجابة مش بالبساطة دي، ولا أبيض وأسود. الذكاء الفائق ممكن ينفذ مهام بكفاءة أعلى بكتير من الإنسان في السرعة والدقة وحجم البيانات اللي يقدر يتعامل معاها. لكن في نقطة جوهرية، تحديد الأهداف. لحد دلوقتي وده مهم جدا، لسه دور بشري في الأساس، لأن الهدف مش مجرد رقم لكن مرتبط بقيم وأولويات ورؤية مستقبلية. وده شيء مش سهل يتحول بالكامل لنظام حتى لو كان ذكي جدا. وده بيخلي دور الإنسان يتحول مش يختفي، من التنفيذ للتوجيه، من العمل المباشر لوضع الإطار العام. الإنسان هيبقى مسؤول عن تحديد الاتجاه، تعريف النجاح، ووضع الحدود، والذكاء الفائق ينفذ ويقترح ويحلل. وده بيخلق نموذج جديد، هايبريد انتليجنس، تكامل بين الإنسان والآلة، مش صراع بينهم. لكن السؤال الحقيقي هنا، مين هيقود النموذج ده؟ اللي فاهم الذكاء ولا اللي بيستخدمه بس؟ وده هو الفارق اللي هيحدد مين في القمة ومين هيتأخر في المرحلة الجاية. نقطة التحول، إعادة تعريف الذكاء. إحنا بنعيد تعريف الذكاء نفسه، وده تحول عميق جدا، لأن لسنين طويلة كنا بنربط الذكاء بالإنسان فقط، قدرة على التفكير، التحليل، الإبداع. لكن النهاردة المفهوم ده بيتغير، الذكاء بقى نظام قابل للتصميم والتشغيل والتطوير، بقى حاجة ممكن تبنيها وتحسنها مع الوقت زي أي بنية تقنية. وده بيخلينا نفكر بشكل مختلف تماما في معنى التميز. زمان التميز كان في مين أذكى، مين عنده معلومات أكتر، مين أسرع في الفهم. لكن النهاردة
المعادلة اتغيرت. بقى السؤال الحقيقي مين يقدر يوظف الذكاء بشكل أفضل؟ مين يعرف يستخدم الأدوات الذكية علشان يحقق نتائج أعلى في وقت أقل وبدقة أكبر؟ وده بيخلق طبقة جديدة من التميز مش مبنية على القدرات الفردية بس، لكن على القدرة على إدارة الذكاء سواء كان بشري أو صناعي. وده بيخلينا قدام نقطة تحول مهمة جدا. الذكاء ما بقاش ميزة نادرة، لكن بقى متاح بشكل واسع، لكن الاستخدام الذكي له هو اللي هيصنع الفرق. وده معناه ان المستقبل مش للأذكى تقليديا، لكن للأكثر وعيا بكيفية استخدام الذكاء. وده تغيير في قواعد اللعبة هيأثر على التعليم والشغل وحتى طريقة تفكيرنا في نفسنا. قصة فريق اعتمد على الذكاء الفائق. خليني احكي لك قصة بتوضح الفكرة بشكل عملي. شركة متوسطة الحجم كانت بتواجه تحديات كبيرة في السوق، منافسة عالية وتغييرات سريعة. قررت تاخد خطوة مختلفة وتعتمد على نظام ذكاء متقدم جدا في اتخاذ قراراتها اليومية. النظام كان بيحلل السوق بشكل مستمر، يراقب حركة المنافسين، يتوقع الاتجاهات القادمة ويقترح استراتيجيات جاهزة للتنفيذ. في البداية الفريق كان متردد، هل نعتمد على النظام بالشكل ده؟ لكن مع الوقت بدأوا يجربوا ويطبقوا التوصيات بشكل تدريجي، والنتيجة كانت واضحة جدا. قرارات أسرع لأن التحليل بقى لحظي وأدق، لأن البيانات كانت شاملة وأكثر مرونة، لأن التحديث مستمر. لكن في نفس الوقت الفريق البشري ما اختفاش، بالعكس دوره اتطور، بقى مسؤول عن تحديد الاتجاه العام واختيار الأولويات وتقييم المخاطر. يعني بدل ما يقضي وقته في التحليل بقى يركز في الرؤية. وده خلق نموذج ناجح جدا، تكامل بين الذكاء البشري والذكاء الاصطناعي. النظام يقترح والإنسان يقرر الإطار. وده بيوضح الدرس الحقيقي، المستقبل مش استبدال لكن تكامل ذكي. واللي يفهم المعادلة دي هيقدر يحقق أفضل نتائج ممكنة في أقل وقت وبأعلى كفاءة. في النهاية ASI مش نهاية البشر، لكن نهاية مرحلة وبداية مرحلة جديدة. السؤال، أنت جاهز لها؟ سؤالي ليكم يا شباب، شايف إن الذكاء الفائق هيكون تهديد ولا فرصة؟ اكتب رأيك. لو مهتم تعرف أكتر، لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق. ويلا بينا نشوف الحلقة الجاية والسابقة على يوتيوب. وخليك سابق، خليك AI.